بس ماكو عدالة. مو شغلك، مو شغلك. يا عدالة، يا عدالة اللي دا تحكي بيها، عدالة اللي حرمتني من ابويا، اللي حرمتني انه يشوفني ابويا واني دا اترفع، العدالة اللي حرمتني انه ابويا يشوف جهالي. يا عدالة وطن، العدالة اللي حرمتني انه ابويا يشوفني واني دا اتزوج. يا عدالة، الانسان عنده فرحتين، فرحة ابوه وامه. انت شلت لي فرحة ابويا، ليش؟ بسبب المعركة اللي وديته عليها. وش صار وراها؟ وش صار؟ قاموا يطلعون يوميا وطنيين مقنعين، بالاخر تطلع لي وحده لابست لي عباية تقتل بالعالم. منو يساعدها؟ منو؟ انت. على شنو ساعدتها؟ على قتلة القائد. ما القائد هم ابويا، هم كنت اعتبره مثل ابويا. يا اخي انت شو تريد من عندنا؟ هاي امك ضاقت المر من وراك، ضاقت المر والتماكو. لو تحبها صدق كان بقيت ميت.